السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعي قناة دار للبيع، نتمنى تكونوا في أحسن الأحوال. اليوم جبنا لكم appartement اللي بال cadeau. الاخوان تقولوا لي كيفاش ال cadeau؟ نقول لكم اييه، appartement بال cadeau. خليكم معايا باش تكتشفوا جميع المعطيات والمعلومات على هذه الشقة اللي كنقولوه جميع المعلومات في اخر la vidéo، وسط la vidéo. تبعوا معنا وعلى بركة الله نبداو la vidéo ديالنا. بسم الله. كيف ما كندخلوا على الباب ديال l'entrée الاخوان، كنلقاو هذا مولاي صالون. الصراحة الاخوان، هذا المقاول جايب احسن ما كاين، يعني حتى من الناحية ديال العمال اللي كيخدموا له يعني هاد الشقه، يعني جايب احسن ما كاين، لا من ناحية ديال الالومنيوم، الناس ديال القبص، الناس ديال الصباغه، يعني احسن فريق عند هذا المقاول هذا. وال cadeau اللي قلت لكم عليها الاخوان هو appartement بالتلفازه ديال اخر ما كاين في سامسونج ديال 50 pouces، وكذلك التريات كاينين في هاد l'appartement هادي، يعني التلفازه سامسونج اخر mise à jour ديالها، وكذلك بالتريات كيف كتلاحظوا. المساحة ديال هاد l'appartement الاخوان 120 متر، كتجينا بالصالون وال séjour. كيف قلت لكم الاخوان، هاد الشقة كتجينا بالصالون وال séjour و deux chambres وجوج ديال les salles de bain وكوزينه bien équipée وجوج ديال les balcons. الاخوان، جاتنا في واحد l'immeuble فيه فقط 4 ديال السكان معاك الاخوان. كيف كتلاحظوا هاد الصالون تبارك الله اللي جاي روعه الاخوان، لا من الناحية ديال ال finition. شوفوا هاد الاطلاله الاخوان، كذلك يعني كنحاول نصور لكم جميع التفاصيل. كذلك ميزة اخرى كاينه في هاد l'appartement ديالنا اللي هي جوج الواجهات الاخوان، شقه جوج ديال الواجهات، يعني ضاويه ومشمشه ومهاويه. شقه صراحة اللي كنت باغي نصورها لكم هذه مده، ولكن يلا كي وجدات حاليا في السوق. كتلاحظوا معايا التريات ديالها، les spots، design ديال القبص. الان غادي نشوفوا هاد la salle de bain ديال les invités، تبارك الله finition رائع. يعني الاخوان غنصور لكم جميع التفاصيل ديال هاد الشقة، يعني ما يمكنش الانسان كيجي كيحط فلوسو، يعني خصني يحط فلوسو ويسكن وهو مرتاح. يعني جميع التفاصيل غنوريها لكم ديال هاد l'appartement ديال اليوم اللي جبتها لكم. هذه الغرفة الاولى الاخوان، فيها بلاكار، السرجم ديالها، ال design ديال القبص. يعني الانسان غادي يجي وغادي يحط واحد la somme ديال الفلوس، يعني على الاقل كنحاول نوصل لكم l'image والفكرة على هاد l'appartement. الان الاخوان نخليكم تشاهدوا معايا la cuisine اللي bien équipée، وكذلك بالبانكون ديالها كيف كتلاحظوا معايا. يعني ال finition روعه روعه الاخوان، روعه. design ديال القبص، كذلك المساحة ديال الكوزينة ديالنا الاخوان كيف كتلاحظوا معايا. هانتوما شوفوا المساحة، يعني مساحة كبيرة الاخوان. كذلك كنحاول نصور لكم جميع les accessoires ديال هاد الكوزينة ديالنا. هنا عندك un petit balcon اللي عنده الاطلاله على الشارع. شوفوا المساحة الاخوان، شوفوا المساحة ديال الكوزينة. يمكن لك هنا تزيد طابله وبربعه ديال الكراسة، يعني salle à manger تكون كبيرة، حيتاش la cuisine ديالنا كبيرة الاخوان كيف كتلاحظوا معايا. كنحاول نصور لكم جميع les accessoires ديال هاد la cuisine. هانتوما الاخوان، بلاصة الثلاجه، يعني cuisine رائع، مطبخ رائع، design ديال القبص، les spots، اضاءه رائعة كذلك. اخوان، واحد المعلومة بالنسبة للناس اللي كيديروا ليا les commentaires، كيقول لك ما كتقولش لينا الموقع، المدينة والثمن. ها حنا في اخر la vidéo دائما كنقولوا الثمن ولا مدينه. خليكم معايا بعدا تشوفوا la chambre الثانيه. la chambre هذه suite، كتجينا ب salle de bain ديالها، بواحد la terrasse اللي رائعة الاخوان، la terrasse كبير ديال هاد la chambre هادي، chambre كبيرة ب la salle de bain ديالها وال banco ب la terrasse كبير. بالنسبة هاد الشقة جاتنا مدينة بوزنيقه، والثمن ديال هاد الشقة بهادشي كامل اللي شتي يا مولاي اللي هو 74 مليون. الثمن 74 مليون، المساحة 120 متر، كتجينا في الطابق الثاني، معاك 4 ديال السكان. الله يسهل الامور جميع الاخوان، ونتلاقاو في فيديو جديد على قناتكم دار للبيع. اللي طلب وحيد لكم الاخوان هو اللي شاف الفيديو يخلي لي commentaire زوين ويديروا لنا les j'aime واشتركوا في القناه، والله يسهل الامور للجميع يا ربي. نتلاقاو في فيديو جديد الاخوان على قناتكم دار للبيع.